اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. بسطت رزقنا وأظهرت أمننا، وكبت عدونا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك كثيرا، لك الحمد على ذلك كثيرا، لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول. اللهم لك الحمد حمدا يوازي نعمك وأفضالك يا كريم. اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، نسألك يا منان بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، إلهنا وسيدنا وخالقنا وغاية رغبتنا ومنتهى قصدنا، لا غنى لنا عن رحماتك. اللهم لا غنى لنا عن رحماتك، فإلى من تكلنا؟ هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، عبادك سوانا كثير، وليس لنا خالق غيرك فنرجوه، وليس لنا رب سواك فندعوه. إلهنا أنت ملجأنا إذا انقطعت الحيل، وأنت مفزعنا إذا انقطعت السبل. يا ملاذ الخائفين، يا من عند قلوب المنكسرين، يا الله يا الله، يا أمان الخائفين، يا مفزعنا، يا ملاذنا، يا غاية رغبتنا، يا منتهى قصدنا. إلهنا لقد أغلقت الملوك أبوابها، ووقف عليها خزانها، وبابك واسع مفتوح للسائلين، وجودك واسع يسع المذنبين أمثالنا. اللهم ندعوك في ليلتنا هذه، وفي ساعتنا هذه، وفي مكاننا هذا، وأنت ترى مكاننا وتسمع كلامنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن عبادك الضعفاء المستجيرون، الوجلون القلقون الخائفون، ندعوك دعاء الخائف الضرير، ونبتهل إليك ابتهال الخائف الوجل، وندعوك دعاء من خضعت لك رقبته، وذل لك جسمه، ورغم لك أنفه، وفاضت لك عيناه، وفاضت لك عيناه. اللهم اعتقنا في ليلتنا هذه من النار، اعتقنا يا ربنا في ليلتنا هذه من النار. اللهم اغفر ذنوبنا وخطايانا، اللهم هب المسيئين منا للمحسنين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، ونسألك يا ربنا الفوز بالجنة، ونسألك يا ربنا الفوز بالجنة، ونسألك يا ربنا الفوز بالجنة والنجاة من النار،
والنجاة من النار، والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك يا مولانا لذة النظر إلى وجهك الكريم، والشوق إلى لقاك في غير ضرا مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زيننا بزينة الإيمان، وجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا على أعدائك، نحب بحبك من أحببت، ونبغض ببغضك من أبغض، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وعملا صالحا، ورزقا حلالا طيبا. اللهم إنا نسألك إيمانا نهتدي به، ونورا نقتدي به، ورزقا حلالا نكتفي به. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، وارزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم وخص منهم من هم من بيننا ومن أهلنا وأقاربنا وأرحامنا وإخواننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا بر آبائنا وأمهاتنا، اللهم ارزقنا برهم أحياء وأمواتا. اللهم من كان من والدينا ميتا رهين قبره، اللهم يا من وسعت رحمته كل شيء، أفض عليه في ليلتنا هذه من واسع رحمتك ورضوانك. اللهم إنه لا غنى له عن رحماتك، فأفض عليه من رحماتك. اللهم فأفض عليه من رحماتك، وجد عليه من واسع فضلك ومغفرتك. اللهم ومن كان من والدينا حيا، اللهم فمده بالصحة والعافية على طاعتك. اللهم أطل عمره وأحسن عمله. اللهم واجعلنا بارين بأمهاتنا وآبائنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم جازهم أحسن الجزاء وأفضله وأجزله يا منان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمعنا وآباءنا وأبناءنا وإخواننا مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شربة من حوضه، اللهم ارزقنا مرافقته في الفردوس الأعلى. اللهم اجعلنا لسنته من المتبعين، وعلى خطاه مقتفين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية،
ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم فاغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وصفحا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين ويوم القيامة من الآمنين يا رب العالمين.